مصر مشرفانا بزلزال 12 اكتوبر سنة كام؟ 92. كان مدته 27 ثانية. عاوزك لما تروح البيت تسأل والدك ووالدتك وقرايبكم كنت فين ساعة الزلزال. ال27 ثانية دول لو قلت لك عدوا كأنهم ساعات على المصريين صدق الكلام ده. انا فاكر الوقت ده وكنت قاعد ساعتها بذاكر رياضة وعمال احل مسائل، ودايما اعرف ان لو في عمارة وحصلت الزلزال مين يشعر بالهزة اكتر، اللي تحت ولا اللي فوق؟ اللي فوق يا استاذ، اللي بيحس الاضواء العليا، عامل زي ما تمسك شجرة وتهزها من تحت كده، مش الفروع اللي فوق بتتهز اكتر؟ هي دي الفكرة حضرتك. فجأة لقيت الكنبة اللي انا قاعد عليها تتهز جامد. انا افتكرت بصراحة ما نعرفش احنا لا زلازل ولا الكلام ده، انا كنت فاكر ان انا دخت من المسائل والله. فقلت لا ده يبقى المسائل، قمت جاي مغمض عيني كده، انا سامع تكسير بقى وتخبيط وصوت جامد. على ما 27 ثانية كده عدوا سامع صوت كأن في مظاهرات في الشارع. قمت جاي طالع بسرعة فاتح الشباك عندي كده وباصص من فوق، لقيت الشارع كله تحت، البعض بهدوم والبعض اصل الزلزال جه على فجأة. اللي كان مريح في البيت بالكلسون، اللي كانت شحتة بنطلون جوزها، وانت عارفة منظرك بيبقى عامل ازاي في البيت وربطات الشعر الغريبة، واللي كان حظه اسود بيستحمى في الوقت ده، واللي لحق يجيبه وطلع يجري وينزل. يا باشا ده كان في مدارس فترة مسائية في الفترة دي. العيال قاعدين في المدرسة بصوا لقوا المدرسة بتترقص، قال لك لا دي ما بقتش مدرسة، بقى جايين قايلين لك يلا بينا. كل العيال طلعوا يجروا مرة واحدة. انتوا عارفين لما تبقوا نازلين في الفسحة في المدرسة وتحس ان السلالم عمالة تتهز، ما بالك انت حاسس ان انت هتموت. العيال داسوا على بعض، السلالم ما استحملتهمش، خدتهم ووقعت. حالات كتيرة. وعاوزك تفتكر كده اهو، هتسأل الناس في البيت كنت فين، هتسمعوا احلى حكايات، لان ده في ناس مسكت على بعض. فاكر يوم الزلزال؟ فاكر كان شكلك عامل ازاي؟